السلام عليكم ورحمة الله. بكل الخير يتجدد لقاءنا معكم نشوة من قناتكم أسرار النبات والبيئة أكتف وومن. اليوم إن شاء الله حلقة من أهم الحلقات على الإطلاق، سنتعرف على ذلك سويا، وسأترك لكم تقييم أهمية ما سيأتي بالفيديو فقط، فضلا متابعة الفيديو إلى النهاية. في هذا الفيديو سنتعرف على نوع من أنواع الأسمدة الطبيعية، وكل فترة هنعرف نوع من أنواع الأسمدة لنتعلم أهميتها، طرق تحضيرها وكيفية استعمالها. من قبل حضرنا سماد الكمبوست بالطريقة الجافة والطريقة المتحللة، وسأترك رابط ملف الأسمدة والمحاليل المغذية بآخر الفيديو وأيضا في صندوق الوصف. السماد اللي هنتكلم عنه اليوم هو سماد قوي ومفيد جدا للنبات. هنتعرف عن كل شيء في الجزء الأول من المقطع، ثم هنقوم بتحضيره في الجزء الثاني من الفيديو. السماد هو السماد السمكي، في منا من يعرفه والكثيرين لا يعرفوه. السماد السمكي سواء كانت مكوناته من عظام الأسماك أو مخلفات الأسماك أو الأسماك كاملة، كل ذلك يطلق عليه السماد السمكي. بالنسبة لسماد العظام سواء الأسماك أو الحيوانات، يعتبر أول سماد فوسفاتي استعمل وبشكل واسع في أوروبا خلال العقد الأول من القرن التاسع عشر. كان عبارة عن طحين من العظام، ثم بدأت معالجته بإضافة حمض الكبريت لتتحول العظام إلى سائل لزج. ثم بعد ذلك في عام 1842 بدأ إنتاج أول سماد سوبر فوسفات معالج بحمض الكبريت. بالنسبة للسماد السمكي، يعتبر سماد متوازن جدا في كل عناصره، مما يعود بالنفع على النبات لأنه سماد بروتيني مغذي جدا للنبات، حيث يتحول البروتين إلى نشادر وهو ما يعرف باسم نشدرة البروتين. ومن أهم الأشجار المفضلة تسميتها بالسماد السمكي هي أشجار العنب والحمضيات عامة. هذا السماد يحتوي على العناصر الكبرى والعناصر الصغرى والكالسيوم، لذلك فهو سماد هام وقوي جدا للنبات. وأكرر هذه النقطة، هو سماد فائق الجودة والأهمية. يمكننا التسميد بمخلفات الأسماك عن طريق عمل الكمبوست السمكي كما سنرى إن شاء الله، وذلك يكون عن طريق دفنها بالتربة بعيدا عن ساق وجذور النبات وعلى عمق لا يسمح للحيوانات بالوصول إليها، ونقوم بالردم عليها وتترك لتتحلل ببطء. سنحصل منها كما ذكرنا على العناصر الصغرى والكبرى، والمقدار المستخدم من مخلفات الأسماك سيكون 1 كيلو كل سنة من عمر النبات. أما الزراعة المنزلية سنستخدم الكمبوست السمكي وهنتعرف على طريقة عمله. أيضا توجد أهمية كبيرة لماء الأسماك، سواء ماء أحواض تربية الأسماك أو السماد السمكي السائل. فبالنسبة لماء السمك هو غني جدا بالفيتامينات والمغذيات وغني بالأكسجين المذاب في الماء، أيضا غني بالأسمدة الطبيعية الناتجة من الأسماك نفسها، ويحتوي على البكتيريا الحية الفعالة والمفيدة للنبات. يحتوي أيضا على النشادر أو الأمونيا الناتجة عن تنفس الأسماك بعد الأكل. يمكن أيضا استخدام هذا الماء لزراعة الخضروات، وهو ما يسمى بالأكوابونيك أو الزراعة المائية الحيوانية النباتية أو الزراعة في بيئة تكافلية، كل ذلك يندرج تحت اسم الأكوابونيك. هنشرح هذه الزراعة على السريع لأن هذا ليس موضوعنا الأساسي، ولكنه فرع هام من استخدام الأسماك في التسميد. بالنسبة لزراعة النباتات والخضروات مع الأسماك، يحتاج السمك لمياه نظيفة تحتوي على الأكسجين ليعيش، والنبات يحتاج إلى ماء وثاني أكسيد الكربون وأكسجين ومغذيات وشمس. لذلك تزرع النباتات لتستهلك المغذيات، وتغذي الأسماك النباتات، وبالتالي تنظف النباتات الماء من أجل الأسماك. هذا النظام من نظم الزراعة يتكون من 3 عناصر: 1 الأسماك، 2 النباتات، 3 البكتيريا. وما يحدث يكون كالتالي: أولا، عندما تتنفس الأسماك يخرج من خياشيمها النشادر أو الأمونيا، وتأتي دور البكتيريا لتحول النشادر إلى نترات، ثم تؤكسدها فتنتج النترات في شكل نيتروجيني فيستخلصه النبات من الماء فينظفه. ثانيا، يحتاج النبات إلى مغذيات أخرى مثل البوتاسيوم والفوسفور والمغنيسيوم ليأخذه من الغذاء المعطى للأسماك. تتفكك فضلات الأسماك عن طريق الأحياء الدقيقة فتعطي مغذيات أخرى وعناصر معدنية. ولعمل هذا النظام نحتاج إلى أحواض ذات قاع مسطح لسهولة تنظيفها، وتكون من البلاستيك أو الألياف الزجاجية لمتانتها وعمرها الطويل. ولضمان التهوية الكافية وتوزيع الماء نستخدم مضخة ماء وهواء، ونحتاج إلى مياه جيدة بها أكسجين مذاب عبارة عن 5 ملي جرام لكل لتر ماء. درجة الأسيد الهيدروجيني ما بين 6 إلى 7، درجة الحرارة ما بين 18 إلى 30. أما درجة التغذية المثلى هي 20 كيلو جرام لكل 100 لتر ماء. ويجب تجنب الإفراط في التغذية وإزالة النفايات والطعام الغير مأكول كل ساعة
حتى لا يستنفذ الأكسجين أو يتعفن وينقل الأمراض للأسماك. يفضل زراعة الخضروات التي تحتاج إلى فترات بسيطة مثل الخس، الباذنجان، الطماطم، الخيار، الفلفل، والنباتات ذات الأوراق الخضراء. ودلوقتي جاء دور التطبيق العملي. هنحضر السماد السمكي وثلاث تقنيات. التقنية الأولى أو الطريقة الأولى هي زي ما احنا شايفين، هنجمع عظام الأسماك سواء فريش أو مطهية. هنقوم بتجفيفها، إما إننا نتركها بالهواء أو نجففها في الفرن ليسهل طحنها وكي لا ينبعث منها رائحة غير محببة إذا تركناها. بعد ما نجففها هنقوم بطحنها ونحفظ بهذا السماد كبودر نستخدمه وقتما نشاء. هنستخدم منه معلقة لكل قصيص مقاسه 30 سنتي، ونخلطه مع التربة ونروي مباشرة، أو نضيفها الماء الري وهتكون معلقة صغيرة لكل كوب ماء مرة كل أسبوعين. طبعا هنضاعف الكمية كلما كبر حجم القصيص. التقنية الثانية وهي عمل السماد السمكي السائل، وبيكون عن طريق وضع كل مخلفات الأسماك بإناء، وهنضيف له مقدار ما يوازي من 5 إلى 7 أضعاف كمية السمك مية. هنغلق الإناء جيدا ونتركه من أسبوعين لشهرين، يعني ممكن أستخدمه بعد أسبوعين وممكن أستخدمه بعد شهرين، وطبعا كلما زادت المدة كان أفضل. أقدر أضيف كوب من العسل الأسود أو دبس التمر لتسريع تحلل المخلفات. بعد كده أقدر أصفي السماد السائل وأستخدمه بمقدار 100 ملي لكل جالون، أو 5 ملي لكل لتر ماء، أو نسبة 10% من كمية مياه الري. هنرش على الأوراق والتربة مرة كل أسبوعين، شرط أن يكون الري بالصباح الباكر أو مساء بغير وجود الشمس. هذا السماد السمكي السائل هو سماد طبيعي 100%، يضيف للتربة البروتينات والمغذيات المهمة لصحة نمو النبات، كذلك يزيد من مضادات الأكسدة والسكريات، ويساعد على مضاعفة عدد ديدان الأرض النافعة، بالتالي يزيد الكائنات الحية الدقيقة المفيدة فتقل الحاجة إلى المبيدات، ويساهم في نمو أقوى للنبات فيعطي إنتاج وفير. التقنية الثالثة لتحضير السماد السمكي هي الكمبوست السمكي. هنجمع كل مخلفات الأسماك، ممكن أضيف معها بعض أوراق الشجر الجافة كنسبة من الكربون، كمان أقدر أضيف نباتات خضراء كنسبة من النيتروجين، وهضيف بعض التراب كوسط صلب. أخلط كل هذه المكونات وأرش الخليط ببعض من رذاذ الماء، مش هنزيد كمية المية حتى لا يتحول الوسط إلى وسط سائل، فقط بعض الماء القليل لمساعدة المكونات على التحلل. هنغلق الإناء جيدا ونتركه لمدة من 10 أشهر إلى سنة، وكلما زادت المدة بيكون أفضل، فهتزيد نسبة الفايدة في السماد. ممكن أعمله بطريقة تانية، وهي إننا نضيف السماد السمكي لمكونات الكمبوست العادي، فنحصل على كمبوست نباتي وسماد سمكي سويا. وسأترك رابط تحضير الكمبوست بآخر الفيديو عشان نقدر نعرف مكونات الكمبوست العادي. هيبقى عندي كمبوست عادي وكمبوست سمكي، هقفل عليه واتركه برضو لا يتحلل من 10 أشهر لسنة. اللي أنا بعمله إن أنا بقلب البرميل مرة على وجهه مرة على ظهره. أنا ما بفتحش البرميل وأقلب المخلفات لأني ما بستحملش الريحة، فبفضل قافلة البرميل وأقلب البرميل مرة على وجهه مرة على ظهره. الموضوع ده بيحصل مرة كل أسبوع أو مرة كل 10 أيام. بعد 3 أو 4 شهور بقدر أفتح البرميل وأشوف نسبة التحلل. لو وصل السماد العادي طبعا بيبقى نسبة التحلل بتوصل من 3 ل 4 شهور، هنا المدة هتكون سنة إن شاء الله. أنا فضلت أضيف مخلفات الأسماك لمدة شهر، كل أسبوع أكون شوية مخلفات وأفتح الإناء وأضيفها. فضلت أضيف مخلفات لمدة شهر، بعد كده قفلت البرميل وسبته لمدة شهرين. هنشوف دلوقتي شكل الكمبوست بعد 3 شهور. زي ما احنا شايفين في نسبة من التحلل، طبعا لسه ما وصلش لأن قدامي أكتر من 10 شهور كمان عشان يوصل لنسبة التحلل اللي أنا عايزاها. هنقفل الإناء وبعد كذا شهر هنشوفه مع بعض. دلوقتي فات 7 شهور من عمر الكمبوست، هنفتحه ونتحرى نسبة التحلل. زي ما احنا شايفين نسبة التحلل وصلت 80%، المخلفات أصبحت صلبة، الريحة بقت عادية جدا. فأنا هقفله وأسيبه كمان مدة 3 شهور أو 5 شهور حسب ما أنا هقدر أستعمله. يعني أنا ممكن كمان في خلال 3 شهور، بعد 3 شهور دول ممكن أستخدمه، بس أنا أفضل إن أنا أتركه أكتر، لأن كل ما تركت المدة كل ما زادت فايدة السماد. وهنستعمله زي ما قلنا قبل كده كيلو من الكمبوست لكل سنة من عمر النبات. بالنسبة للزراعة المنزلية هنستخدم حفنة ملء كف اليد
من السماد الكمبوست وخلطها بالتربة وهروي مرة كل أسبوعين. وزي ما استعرضنا سوا أكيد لاحظنا الأهمية الكبرى لهذا السماد. لكم الحرية بتحضيره بأي من التقنيات الثلاثة، ويفضل أن أنا أستعمل التقنيات الثلاثة ويبقى عندي السماد بالشكل البودر والسائل وسماد كومبوست. وإلى هنا ينتهي فيديو اليوم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوني بدعوة كريمة مثلكم وعمل لايك وشير للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. أترككم في رعاية الله وأمنه، وإلى اللقاء في فيديو آخر. السلام عليكم ورحمة الله.